مرحبا تلاميذي الأعزاء. إذا في هذا الفيديو سنقوم بتصحيح التمارين التطبيقية للدرس السابق. Donc l'exercice 1, distinguer les objets et les matériaux. L'exercice 2, relier par une flèche chaque matériau à la propriété correspondante. Et l'exercice 3, donc on a 3 exercices. Donc on commence par l'exercice 1. Donc on a des مواد, objets et matériaux. Donc la règle, objet. روبيني اوبجي لقاش عندهم شكل خاص او شكل محدد وكيدي واحد الوظيفه واحد الوظيفه ما لين صوف يكون ماتيريو لين لاحظ باش كنقول لك لين ما حتى حاجه يعني ماشي شي جسم كيدير شي حاجه ولا لاش لين صوف دونك يكون ماتيريو بوليتيلين نفس الشيء هذا ماشي السمي ديال شي جسم دونك ماده نوع ديال البلاستيك لا فواتور باش كنقول فواتور دونك كتجي في بالك واحد الحاجه واحد الجسم كيدي واحد الوظيفه ما وكيتكون من مواد دونك اوبجي فيلو نفس الشيء اوبجي فورشيت اوبجي جسم كيدي واحد المهمه وعنده واحد الشكل خاص فونيتر اوبجي بي في سي نوع من البلاستيك ماتيريو كويفر النحاس باش كنقول لك النحاس صافي ولكن الا قلت لك مثلا سلك من النحاس دونك السلك راه اوبجي donc cuivre matériau plastique matériau zinc حتى هذا راه ميتال matériau stylo objet donc ديما الأجسام كتكون عندهم شكل خاص وكيديو واحد الوظيفة ما l'exercice 2 donc هادو لي ماتيريو هادو لي propriétés l'aluminium opaque et perméable non لا ماشي بيرميابل يعني ماشي منفذ للهواء مثلا ولا للغازات والسوائل كونديكتور ديليكتريسيتي موصل كهربائي وي بلاستيك اوباك اي بيرميابل دونك لا بلاستيك ماشي بيرميابل فلوت على سورفاس دو لو اي امبيرميابل وي فيغ اوباك نو فيغ راه ترونسبارون شفاف دونك يكون كصابل carton هو اللي opaque et perméable. Pour l'exercice 3, donc هادو هما les données اللي عندي ديال l'exercice. عندي la distance d'arrêt est égale à 2 cm et la masse égale à 62,4 g. Donc la question 1, on va calculer le volume du cube. Donc la formule mathématique كيفاش كنحسبوا الحجم ديال المكعب الرياضيا كنديروا الحجم V يساوي A à la puissance 3 ولا A fois A fois A أس 3 دونك لابليكاسيون نيميريك تطبيق عددي في يساوي جوج أس 3 اللي هي في يساوي 8 سنتيمتر كيوب دونك ديما في لافيزيك أو ديما حطو أولا حطو التعبير الحرفي التعبير الحرفي ولا العلاقة عاد كديرو التطبيق العددي عاد كتأثرو النتيجة النهائية وما تنساوش لينوتي الوحدة الضرورية لا كيسيون 2 لا ماس فوليميك دونك نفس الشيء العلاقة الرياضية باش كنحسبو لا ماس فوليميك هي هادي غو إيكال ام سور في لا ماس ديفيزي بار لو فوليم ام سور في لابليكاسيون نيميريك دونك عندي لا ماس في لي دونا هي ولكن في من غادي نجيبها في راه حسبتها هي 8 سنتيمتر كيوب دونك إيكال 62,4 ديفيزي بار 8 سنتيمتر كيوب إيكال 7,8 غرام بار سنتيمتر كيوب هادي ما التعبير الحرفي وطولنا النتيجة النهائية والوحدة ضرورية في لافيزيك دونك troisième question on a rho égale à 7,8 grammes par centimètre cube donc la question c'est identifie le métal يعني شكون هاد الميتال cette masse volumique correspond au métal de fer donc نتلاقى من داك الجدول اللي شفنا في الدرس هاد الكتلة الحجمية ديال الحديد دونك سي لو فير تيست اخرى باش نميزو هاد الميتال على لي ميتو اخرين دونك كاين التيست مثلا ديال المغناطيس on peut identifier ce métal par l'approche d'un aimant يعني يمكن ليا نميز هاد الميتال اللي هو الحديد باستعمال المغناطيس نقرب ليه المغناطيس اذا هذا كل شيء في هذا الفيديو نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله والى اللقاء قريب.